القطايف. بحط بالخلاط كاسة سميد ناعم وكاستين طحين، وبحط عليهم معلقة كبيرة baking powder ومعلقة كبيرة فانيليا وثلاث معالق كبار سكر، وبحط عليهم رشة ملح ومعلقة كبيرة خميرة فورية، وبخلطهم كتير منيح. وبدي احط عليهم 3 كاسات مي ونص دافية، تمام. وبخلطهم كتير منيح وبخليهم يتخمروا نص ساعة. بعد نص ساعة بجيب مقلاية تيفال بحط عليها الخليط، شايفين ما شاء الله كيف طلعت. وبدلين بردو بدي احشيهم، بحشيهم قشطة او فستق حلبي او جوز المتوفر. انا بالنسبة الي بحب القشطة، بلكها بشوية فستق حلبي، الطعمة غير شكل. بصفهم كلهم بقلب هالصحن. بعدين بدي احط عليهم القطر. هاي القطر هلا عم حط على الكل، وهلا خليني دوق لانه بالفعل الطعمة غرام، وجربوها وان شاء الله صحة وهنا.